السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم على قناتي قناه ليلى المسعودي في فيديو جديد وفي وصفه جديده. صراحه هاد الوصفه زوينه بزاف. اليوم جيت نشارك معكم وصفه ديال ازاله الكلف رائعه رائعه جدا. كتحيد الكلف واخا يكون قديم بزاف، كتصفي الوجه، كتردو صراحه غزال عن تجربه، وقلت علاش لي ما نتشاركهاش معكم ونفيدكم حتى نتوما بها. كيف كتشوفوا معايا المكونات جد بساط، يعني ما كنحتاجوش شي حاجه اللي هي كبيره ولا ما متوفرش عندنا في الدار. بالنسبه للبنات اللي كيجربوا الوصفات وما كيصدقوش معاهم، انا كنركز البنات على واحد النقطه، انه ضروري خاص الوصفه ملي تكوني كديريها ضروري تطبقيها بطريقه صحيحه، حيت الا ما طبقتيهاش بطريقه صحيحه راه بطبيعه الحال ما غتنجحش معاك. المهم غادي ندوزو مباشره للوصفه ونقدم. حاجه غادي نحتاجو في المقادير ديالنا، عندي هنايا معلقه صغيره ديال الخرقوم او الكركم البلدي، وعندي هنايا معلقه صغيره ديال العسل الحر. العسل الحر كنركز على هاد النقطه، ضروري يكون عسل حر. وعندي هنايا نصف ليمونه كيف كتشوفوا معايا. نخلط هاد العسل وهاد الخرقوم، غادي نخلطهم مع بعضياتهم مزيان حتى ينسجموا لينا بطبيعه الحال. ضروري البنات تخلط لابد. ما نكثروش من الخرقوم حيت غادي نديرو الماسك غير مره واحده في النهار، ما غاديش نديروه بزاف ديال المرات. غادي نضيف الليمون، تقريبا هنايا ضفت واحد نص معلقه ديال الليمون، ما ضفتش بزاف. غادي نبقاو في التحريك. ضروري البنات نحركوا اي وصفه، حيت راكم عارفين الوصفه الا غير درناها وما حركناهاش هكذا ما غاديش يكونوا انسجموا لينا هذوك المكونات مع بعضياتهم. ضروري خصنا نبقاو في التحريك على الاقل واحد المده ديال دقيقه او 2 دقائق وحنا كنحركوا في الوصفه ديالنا باش ينسجموا لينا هذوك المكونات. راه بزاف ديال الناس كيقول لك الوصفات ما كيصدقوش معانا، ما يمكنش غادي ديروا وصفه وما تخلطوهاش ولا ما تحركوهاش مزيان وتحطوها على الوجه ديالكم وما تطبقوهاش بطريقه صحيحه وفي الاخر تقولوا ما صدقتش معانا. خصكم تتبعوا النصائح بطبيعه الحال اللي كتعطيكم السيده اللي كتطبق معكم الوصفه باش كيصدقوا لكم الوصفات. بالنسبه للبنات لهاد الوصفه غادي نديروها كل نهار في الليل، ما نديروهاش في النهار، كل نهار في الليل نغسلوا وجهنا مزيان بطبيعه الحال. قبل اي وصفه خص يكون الوجه نقي ونفتحوا المسام بشويه ديال المدافي. راكم عارفين دابا مع الصهد ما ديروش الماء سخون بزاف، ديروا فقط المدافي وغسلوا وجهكم مزيان باي غسول ولا صابون عادي اللي كتغسلوا به نتوما صافي. ومن بعد كتطبقوا الوصفه على الوجه. انا مازال مستمره في التخلاط، ضروري التحريك مزيان كيف قلت لكم على الاقل مده لا تقل عن دقيقه او دقيقه ونصف باش كينسجموا لينا المكونات مع بعضياتهم وما يكونش الماسك ديالنا جاري. هانتوما كيف كتشوفوا الماسك ما جاريش بزاف، هو هذاك. ما ديروش بزاف، هاد الكميه فقط غتكفيكم يعني النهار. كل نهار ديروا هاد القدر هذا وديروه في الوجه ديالكم، خليوه مده تقريبا ديال ساعه وغسلوا الوجه ديالكم عادي. ومنين تغسلوا الوجه ديالكم دائما ديروا الثلج مور ما تغسلوا وجهكم، مربعات ديال الثلج دوزوهم على الوجه ديالكم باش كيرجعوا المسام يتسدوا لينا هكذا، باش الماسك كينفعنا وكيعطينا نتيجه سريعه. المهم البنات انا بعد ما خلطت هاد الوصفه ديالي مزيان، نتوما كيف كتشوفوا خلطتها معكم مزيان. دابا غادي نوريكم الطريقه كيفاش غادي نطبقوها على الوجه ديالنا. غادي نوريكم كيفاش خاصنا نديروها حيت ضروري خاص شويه ديال الدلك. المهم خليكم معايا نبدا نطبق معكم الوصفه ديالنا. غادي ناخذ القليل وغادي نضيفوه على اليد ديالنا بهذه الطريقه ولا على الوجه ديالنا. طبعا خاصو ضروري يكون مغسول الوجه بطبيعه الحال،
ضروري البنات كنركز على هذه القضيه، خاص اليد ولا الوجه تكون مغسوله مزيان. غادي نبقاو ندورو بهذا الشكل هذا، غادي نبقاو نديرو في الوجه ديالنا بهذا الشكل هذا على شكل دائري. ضروري البنات على شكل دائري بهذا الشكل هذا، حتى كنبقاو ندلكو مزيان باش الجلد ديال البشره بطبيعه الحال كيتبدل وكيتحيد كاع هذاك السمرار وكيتحيد كاع داك الكلف. واخا يكون قديم البنات الا تبعتوه بمده ديال شهر راه ما غاديش يبقى فيكم. عن تجربه البنات راه هادشي اللي كنقول لكم انا راه مجرباه بطبيعه الحال. غتبقاو بهذا الشكل هذا كتستمروا في الدلك بهذا الشكل هذا. الوصفه كنركز عليها ما تكونش ناشفه وما تكونش قاصحه، ضروري خصها تكون هي هذيك. المهم غادي تبقاو مستمرين على هذا الشكل هذا، غتبقاو كدلكوا البنات بهذا الشكل هذا في يديكم. المده على الاقل مده ديال 2 دقائق ونص وانتم كدلكوا بهذا الشكل هذا. والله البنات هذه الوصفه الا عن تجربه الصراحه زوينه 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 بزاف. انا راه كنأكد عليها انه راكم عارفين الخرقوم عنده واحد المنافع كثيره، وحتى العسل الحر عنده منافع كثيره الصراحه للبشره. داكشي علاش كنركز على انه ضروري تبقاو شويه تستمروا في الدلك بهذا الشكل هذا باش البنات راكم عارفين باش كتعطينا الوصفه مفعول. ممكن نتمنى ان شاء الله البنات نكون فدتكم بهذه الوصفه ديال اليوم. اللي كيشوف القناه ديالي اول مره يشترك معايا في القناه.